الشخير له أكثر من مركز وأكثر من مكان، في له مركز بالأنف وفي له مركز خلينا نحكي بسقف الحلق اللي هو مجرى النفس من الأنف للحلق. العلاجات طبعا حسب، إذا كان ممكن يكون في السبب من الأسباب اللي هو انحراف في الوتيرة الأنفية. الهواء لما يدخل على مجرى غير مستقيم ببلش يعمل انحناءات ودوران أو دوامات هوائية، تصدر أصوات. هاي الدوامات تصدر صفير، هاي واحد منها. الأنسجة المخاطية نفسها لو ما عنده انحراف وكانت كلياتها متضخمة بفعل الحساسية أو بفعل الالتهاب، برضو حتعمل تغيير في مجرى الهواء، فحيصير الصفير أو حيصير اللي هو صوت الشخير. مجرى النفس اللي واصل بين الأنف والحنجرة، إذا كان في برضو لوز كبيرة، إذا كان في سقف حلق متدلي برضو بيعمل شخير. النقطة الأخيرة اللي هي السمنة الزائدة سبب من أسباب الشخير. زي ما بتعرف دكتور، زي ما في دهون بتغطي الرقبة، في دهون برضو بتغطي مجرى التنفس وبتضايقه، فهي بتسبب شخير. فالعلاج حيكون على المحاور نفسها، إما عملية انحراف وتيرة أنفية أو بخاخات الأنف بالحساسية أو عملية بسقف الحلق أو إنه ننزل الوزن حسب المشكلة. في دكتور بعض الأشياء الموجودة في يعني في السوشيال ميديا بشكل عام، بعض الأشياء اللي تمسك اللسان أو تخلي الفم مفتوح وتقفل الأنف، شيء زي كذا، فهذه دكتور لها دور في أبليكيتر اللي هي هاي الأدوات خلينا نحكي. يعني ما إلها دور علاجي، ممكن يكون لها دور بالصوت أوكي، بس كدور علاجي لا. الدور العلاجي عند الناس اللي عندهم شخير زائد إنه عنده النوم سيء. في ناس عندها مشكلة شخير ومشكلة إنه بيأثر على نومهم، الأكسجين بيوصل أقل فالنوم بيكون سيء، نوع من أنواع النوم الخناقي. علاجهم بيكون بجهاز خاص اللي هو السيباب، بيدخل هواء وبيخرج هواء، هو قناع بتلبسه وبيتحكم في طريقة إدخال الهواء على جسمك. هو هذا مش علاج للشخير بحد ذاته، هو علاج للمشكلة الأكبر من الشخير اللي هي النوم الخناقي.